دول لقطة واخويا خيط كده كام غرزة، بس انتوا لو فاكرينها دي خالصة لا لسه بدأت حرب وصلصة. انا في الشارع ليل ونار رايد لي خصمي معايا جرار، ايوه يا ابني انا عرض وطلب، ما هو انت خصمي لازم تتطال. في يوم واقف على موقف جهتي راكن مكانتي معايا كسح، لقيت 3 من جيت خصمي نزلت وقتها خدت مساحتي. قلت لهم اهلا بالابطال، عيال جيتكوا بياكلوا فشار، حد يزعل ياخد نصيبه، ده الحبل بينا على الجرار. رفعت كساحة وبديله دلدلت ايده جبت له اوتار، وكل واحد كان سكينة ولف وشه يا عم وطار. رسالة